حياكم الله ورمضان كريم عليكم وعلينا ان شاء الله. اليوم عندنا تحدي كلش حلو، هو تحدي تخمين الصور او تخمين الصور بيني انا وبين حسون الدون. انتظرونا وراح ابو علي ابو الاكبر يعطينا الصور واحنا ما ندري، ونشوف من هو اللي يفوز. الجولة الأولى، فقرة المشهورين فنانين. هل اللي عندي الشخصية عراقية؟ نعم. حلو. الشخصية اللي عندي عمره فوق 30 سنة. نعم. هل الشخصية اللي عندي ذكر؟ نعم. الشخصية اللي عندي تطلع ببيت الطين مسلسل؟ لا. هل الشخصية اللي عندي كوميدي؟ لا. هل الشخصية اللي عندي يمثل أفلام قصيرة؟ سكتشات؟ اي. حلو. هل الشخصية اللي عندي تطلع على الشرقية؟ الشرقية؟ اي تطلع. هل الشخص اللي عندي يعني مصولع ما عنده شعر؟ يعني شلون يعني مصولع؟ كلش يعني؟ كلش يعني ما عنده شعر؟ لا. كان مو ببالي. هل الشخصية اللي عندي طالع بمسلسل مهيدي؟ نسيت اسمه. لا لا. الشخصية اللي عندي مشهورة قوية يعني كلش متفوقة بالشهرة؟ نعم. هل الشخصية اللي عندي بيت الطين؟ انسأل، روح حسن. ما قال بيت الطين. سألت. الشخصية اللي عندي مثل بمسلسل برمضان، لا، مثل بزرق ورق؟ ايه. هل الشخصية اللي عندي كبير بالسن؟ نعم كبير. أجاوب؟ لك محاولتين. محاولتين؟ نعم. هل الشخصية اللي عندي اياد راضي؟ هل الشخصية اللي عندي جواب؟ لا لا. هل الشخصية اللي عندي ممثل خارج العراق؟ لا ما أعتقد، لا. حول هسه على غير شخصية. هل الشخصية اللي عندي سمين يعني؟ حجمه يعني حجمه سمين؟ يعني. حلو. هل الشخصية اللي عندي ضعيف؟ إيه تقريبا، بس مو ذاك الضعف، يعني متوسط. هل الشخصية اللي عندي مقلدة الأصوات؟ لا. هل الشخصية اللي عندي عندها برامج غير التمثيل؟ لا. الشخصية اللي عندي تمثل كوميدي؟ هل الشخصية اللي عندي أصلع منا بس منا؟ شي يعني؟ تقريبا عنده شعر. شنو يعني هسه مو أصلع؟ لا مو أصلع. الشخصية اللي عندي تمثل دائما برمضان؟ متوفرة موجودة؟ إيه. هل الشخصية اللي عندي أغلب مقاطعها بالمواقع التواصل ترند؟ يعني تاخذ ترند؟ لا. ساعدة؟ ماكو ساعد واحد. روحي. جاوب اذا تريد، ورا جوابك اعطيكم تلميحات. ايه. الشخصية اللي عندي تمثل برنامج عاد سومرية؟ هو اعتقد يعني ظاهر، بس ما يعني جاي ببالي الك ولا شايف، ما ادري يعني. هل الشخصية حاليا تمثل؟ بالوقت الحالي يعني؟ نعم. ذاك الموسم مثلت؟ ما تمثل؟ ما تمثل. يلا. هل الشخصية اللي عندي كبير السن فوق 40 سنة؟ اسأل اكرم. هل الشخصية اللي عندي معقل؟ لا. المشكلة البرامج أنا ما متابع هذا عراقي يعني ذيك معدودين. اي كلها تركي واجنبي. إيه، طبعاً. وسوالف هاي. خويا الشخص اللي عندي بداية اسمه أم. حرف الميم قصدك؟ ميم؟ لا. هل الشخصية اللي عندي يطلع اذا متابع المسلسل الدعلج؟ ما أعرف. لا لا. سامي قفطان. ما اعرفه. سامي قفطان مو هو؟ ما لا. جاوب. جاوبت؟ ايه. لا لا. تلميحة. ايه. حسون، الشخصية اللي عندك شخصية بآخر فترات تعرضت لأزمات، مرض قوي، وأدت يعني إلى أخبار شائعة إنه كذا وكذا الحالة مالته. كلش حلو. هاي بالنسبة لشخصيته. شخصية أكرم شخصية، رغم اشتهارها إلا أنه هي بيها نوع من الملل. انا عرفت. الشخصية اللي عندي بنت. السؤال لا تجاوبه. هل الشخصية اللي عندي جواب. اي اجاوب عادي؟ كيفك؟ إي أجاوب. إذا جاوب أنت تترك له مجال سؤال وجواب. جاوب. هل الشخصية اللي عندي قاسم ملاك؟ صح. عندنا الجولة الثانية. الجولة الثانية كذلك فقرة المشهورين الفنانين، نعرضها أول مرة على الكاميرا. يا اهلا وسهلا. لو لهذا حجر ورقة مقص، منو يبدأ؟ يلا. لا بدون. منو يبدأ؟ حجر هو ورقة مساحة انا مقص. هسه، مساحة انا هسه. منو اللي بدأ من الساعة؟ هو. انا بدي. هل تبدين؟ الشخصية انثى؟ هل الشخصية عراقية؟ نعم. هل الشخصية كوميدية؟ نعم. حلو. هل الشخصية اللي عندي يتجاوز العمر 20 سنة؟ اي. هل الشخصية اللي عندي حسن قدم الساعة. ظهورها على الشرقي كثرة؟ نعم. هل الشخصية اللي عندي ولد؟ يعني شاب؟ نعم. حلو. هل الشخصية اللي عندي تظهر ويا عاد راضي؟ نعم. هل الشخصية اللي عندي يتجاوز عمرها 50 سنة؟ تقريبا يعني بيني وبين، يعني تقريبا اقل شوية بالهيك يعني. حلو. مقارب هيك عمر. هل الشخصية اللي عندي تقلد اصوات؟ تغير اصوات؟ الشخصية اللي عندي قديمة بالتمثيل؟ اي. هل الشخصية اللي عندي قصيرة قامة؟ لا. الشخصية اللي عندي بعهد صدام حسين موجودة تمثل. هل الشخصية اللي عندي سمين شوية؟ لا. الشخصية اللي عندي اللي عنده إجابة يقول. حاليا ميت؟ لو حاليا ميت؟ لا. الشخصية اللي عندي متوفي؟ قلت. كمل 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 حسون، كمل حسون. الشخصية اللي عندي لحد الآن جمالها يعني فائق؟ إيه. الشخصية اللي عندي ايه. عدل؟ هل الشخصية اللي عندي إجابة؟ لا بس خليني أسأل واحد. هل الشخصية اللي عندي شعرها طويل؟ اي. اخاف منين الاقاها معلومة؟ قام غشش. لا والله ما أبغى، بس هي قديم، بس ببالي هسه الاسم يعني بعيد علي شوية. هل الشخصية اللي عندي اغلب اعماله كوميدي؟ اي نعم. هل الشخصية اللي عندي مرت بظروف صعبة؟ يعني أمراض غيره؟ ما اعتقد لا. هل الشخصية اللي عندي لها مشاهد مال تشرين مؤثرة؟ أجاوب. جاوب أول مرة، جاوب. ها؟ شنو؟ إي لو لا؟ ايه بس أجاوب. جاوب جاوب. هل الشخصية اللي عندي ملايين؟ هل الشخصية اوقف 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 اوقف، اترك اترك اترك، اسأل قبل الجواب، سؤال وجواب عندك. لا تقلب يلا. لا لا تقلب. خليني اجاوب اذا ما عرفت هاي. سؤال وجواب عندك. آخر شيء. لا هي بعد جواب. جواب، يلا جواب. هل الشخصية اياد راضي؟ صح. حاليا النتيجة 2-1 الصالح أكرم. نبدأ بالفقرة الثالثة، نعرضها بالبداية. wow wow. يا الله، كل من يستلم. يا الله يا رباه. بس لزموهن عدل. قولها والله؟ اها اها. لزموهن عدل. شنو الفرق؟ شنو؟ يلا نبدي، الاسئله من حسن. يلا. هل هذا الشخص YouTuber؟ ها؟ يعني ما يعتبر، يعني يعتبر بين وبين. جاوب اي او لا. لا. هل الشخص اللي عندي مشهور يعني مواقع التواصل، مو فنان يعني مشهور؟ يلا. شلون شلون؟ يعني مشهور. مشهور. هل الشخص اللي عندي فنان؟ ايه، فنان شامل، يعني من اقول لك يعني ما اريد اوضح لك، يعني نقصد ما بس يمثل. يعني كل شيء. حلو. هل الشخصيه اللي عندي عندها قناه على اليوتيوب؟ الشخصية اللي عندي مشهور على التيك توك؟ إيه. يمتلك حساب. هل الشخصيه اللي عندي قناتها فوق 10 مليون؟ إيه، عده. إيه. هل الشخصية اللي عندي عراقي؟ ايه. هل الشخصيه اللي عندي اسمر البشره؟ والله يعني بس مو ذاك السمار يعني. الشخصية اللي عندي سمين؟ لا. هل الشخصيه اللي عندي عنده قناه، يعني مو الرئيسيه او مو الرئيسيه، المهم عنده قناه gaming؟ لا، ما اعتقد. هل الشخصية اللي عندي يمثل افلام قصيرة على اليوتيوب؟ لا. هل الشخصيه اللي عندي يطلع اجهزه او شغلات، يعني شلون اختراع، مو اختراع وانما شيء يعرضها للناس، اجهزه مرات او شيء قدامه؟ اعلانات قصده؟ مو اعلانات. لا، لا. مثلا نقول يطلع له مثلا لا. صوبه، يقول لي هاي خلينا نستخدمه او ما تشبس او شيء، هاي الماكينه. هل الشخص اللي صح. عندي يعني اسئله. إيه ولا؟ لا جاوب. لا لا. ما يطلع. هل الشخص اللي عندي يقدم فيديوهات على التيك توك مضحكة؟ يعني ربما. هل الشخص اللي عندي من بغداد؟ لا. هل الشخص اللي عندي يقدم أجهزة للعالم؟ لا. اسال الاكرم. مو أجهزة، لا، أجهزة موبايل. لا. هل الشخص اللي عندي، انت بساقك من العراق؟ هل الشخصية اللي عندي مو من العراق؟ خارج العراق؟ لا. يعني داخل العراق. الشخصية اللي عندي عمره 25 سنة. يعني فوق تقريبا. ليش تجاوب هالقد؟ هل الشخصية اللي عندي من البصرة؟ لا. هل الشخصية اللي عندي حاليا مسافر؟ أحس بالوقت الحالي؟ في الوقت الحالي. ما أدري، ما أعتقد لا. هل الشخصية اللي عندي من العمارة؟ بالعمارة؟ ليش ولا شنو؟ ما ادري، اعتقد ايه. أعتقد. هل الشخصية اللي عندي دخلها على اليوتيوب؟ اسال اكرم. سألت أنا قلت. راح. اسال اكرم. هل الشخصية اللي عندي يقلد شخصية أم العين؟ لا. هاي جواب. شخصية ما قلت هو. هو الشخصية اللي هو المقلد من عين. كمل حسون كمل. ايه. مو جواب هذا. المهم، هل الشخصية اللي عندي ضعيف؟ يعني متوسط، مو ضعيف لا أقصد. حسن انت لا يفيده. هل الشخصية اللي عندي تقريبا بقصتنا او اقل؟ اي تقريبا. إيه. هل الشخصية اللي عندي يمثل ويا طفل؟ هل الشخصية اللي عندي طلع ويا برنامج مال ابو البصرة؟ جاسم العوادي؟ جاسم العوادي. نعم. حلقة. الشخصية اللي عندي يعني شاعر؟ ما ظهر بحلقة ويا ما يا دوب. الشخصية اللي عندي شاعر؟ هل الشخصية اللي عندي مغني؟ لا. مطرب؟ لا لا لا، ولا يهم. لا تسهل الاسئله، لا تجاوب اجوبات الناس. والله سهل جواب، هو وصل اصلا. انت هم سهل نفس ما الشيء. وصلت والله ما شوف وصلت. اول شيء اثنينكم بعيدين. إيه. الشغله الثانيه اثنينكم سهل. الشخص اللي عندي بداية اسمه ام ميم. لا. انت ايش عندك ويا حرف الميم بالله؟ هسه راح اوصل له على الاسم. هل الشخصية تقريبا من العمارة قلتوا؟ ما قلنا واحد من العمارة. لو عمارة لو سماوة هيك، بس بالضبط ما متأكد. هل الشخص كوميدي؟ نعم. الشخصية اللي عندي بداية اسمه أط. لا. هل الشخصية الاسم بدايتها عين؟ لا. الشخص اللي عندي من الناصرية. لا. هل الشخصية اللي عندي يبدأ بحرف الألف؟ لا. الشخصية اللي عندي من بغداد. اي. ليش جاوبه؟ ليش؟ انت سألت هذا ما السؤال. سألني. انت سألته، انت حسون سالف. والله مو لو انت اكرم سالف. صدق يا لا، قال هو من الديوان، من هذا. قال بدا بغداد، عمارة، بصرة. قال من يا العمارة. اخي عندنا قناة ابويا 10 مليون ما اعرفها. والله تعرفه. هسه هذا ترى قال لي على التيك توك مو على اليوتيوب. براحتك. يعني على اليوتيوب ما عنده قناة. يجوز عنده قناة لكن ما مشتهر بهذا الشيء. عرفت انا. يمكن، بس لا هو مو من العمارة ولا سمو. يلا المهم، يلا اسالك لي. سألتك من بغداد قلت لي إيه. خوش. هل الشخصية اللي عندي يظهر ويا اطفال؟ ايه. صدق. ذي بجاوب احسن لك؟ ها؟ حسون؟ اذب اجابه. الشخصية اللي عندي قلنا من بغداد وعمره 25 سنة. منو قال 25 سنة؟ انت قال يعني قلت تقريبا. لا انت حددت له، قال لك لا. قلت لك يعني جزء فوق فوق ال هيك يعني مو إيه يعني. لا سأله. إيه. الشخص اللي عندي انت بس ما واصل لبعيد، اسال احسن. لا ذب لك اسم لين وصل اكرم. إيه. لا ما عند اثنين هم. اي عادي ذب لك اسم، انت كلش بعيد. الشخص اللي عندي هو هذا الشخص، بداية حرف اسمه M. احنا نرجع على ال M او كمل اكرم. هل الشخصية اللي عندي جواب؟ يعني مو ما بالي اقدر اسوي؟ شنو؟ المح. لا التلميحات من يطلبونها اثنينكم تجاوبون جوابين يلا. هو يعني لا تلميح بعدنا؟ لا هسه بعدني. ورا جوابين يلا تطلبون تلميحات. نسيني حتى نسيت. ها لا بالك راح عن بالك. حضر سؤال على ما يكملون. شنو هل الشخصية اللي عندي عندها أكثر من قناة على اليوتيوب؟ هم واصلات؟ اي تقريبا. الشخصية اللي عندي بدك اسم نصيحة. مثلت وي ولاية بطيخ. مثلت؟ مثل يعني مثل وي ولاية بطيخ؟ ما أعتقد. شو ما شايف. هل الشخصية اللي عندي حقول لك إجابة؟ اثنين إيه. جوابين. حسون إذا جاوب ولا تكشف الورقة يجوز لك فرصة بالإجابة. هاي إذا صارت لك فرصة طبعا. سوى هاي الجواب مو من العمارة من السماوة. غلطانين يجوز غلطانين، يجوز لا غلطانين. يجوز هو. احنا صاحب المونتاج إذا تمام. هل الشخصية اللي عندي صاحب قناة يانو داني؟ لا اترك. خطأ. كمل براحتك. خطأ. هسه عليك. لك حق تطلب تلميحة بالسؤال هذا. عليه لو عليه. إيه. هل الشخصية اللي عندي ممثل فنون قتالية؟ لا. هل الشخصية اللي عندي النجف. هل الشخصية اثنين اغلط؟ جواب؟ اي اغلط. ترى تصير له فرصة أسئلة ويجاوب براحته. وياخذ الهنت هم مالته التلميح، دير بالك. الشخصية اللي عندي اللي اخوه اللي يطلع وياه اخوه او مو اخوه؟ اللي يطلع وياه دائما يشفص؟ لا. يشفص يعني هو يطلع عنده خارج يعني واحد يصور على التيك توك يشفص يسوي روحه شلون المرة يمشيني. هو ما مشتهر بهذا الشيء، انا ما اعرف. يعني حتى ما نعرف. يعني ما اعرف ايش معناه. هل الشخص اللي عندي من الدورة؟ الدورة؟ ايه؟ بغداد. هل الشخصية اللي عندي نعطي تلميحات؟ تاخذون؟ انت عندك كم اجابه؟ بعد ما نجاوب. بس اكرم يحق لي يطلب تلميح. انا انت راح اجاوب. يلا خليه يكمل اكرم سؤاله. يلا كمل. هل الشخصية اللي عندي عنده قلنا اكثر من قناة تقريبا مو؟ هل الشخصية اللي عندي مشهور على التيك توك؟ ايه لا، هو اكثر شيء على اليوتيوب. حسون، تلميحه لو اجابه؟ اجابه. اجابه. هذا الشخص امير العبادي. تلميحات؟ ايه. منو يريد نذكر؟ اثنينكم؟ اثنين. حسون. ايه. التلميح، الشخصية اللي عندك كانت حالتها جدا ضعيفة، وهسه من خلال الفن مالته الله وفقه وصار شخص حتى الساعة لابسها رولكس او قريبة على رولكس. هاي بالنسبة لتلميحتك حسون. تلميحتك اكرم، الشخصية اللي عندك شخصية قديمة نتابعها من 2014 او اقل احتمال، انا بالنسبة الي يعني متابعها من زمان، والشخصية هذا يظهر وياه اطفال هواي. خوش حكي؟ لقيتني كلمة. مو هي المشكلة شنطيك يعني بس اسمه. عرفته. اسكت اسكت. اسكت اسكت، خليني اكمل. كمل كمل. وهذا الشخصية دائما يتميز بشعره يعني العالي وعيونه الملونة ووجهه مش ساعة اكو خطأ بالموضوع، مو اسمر كلش، لا بيه بياض وضعيف الولد. اعطيتك حتى اجوبة. ارد اسال، ارد اسال. لا الاكرم، اما سؤال اما جاب. لا ما ادري انت جاوب يلا. الشخصية اللي عندي السؤال لو جابه. لا سؤال. الشخص اللي عندي يغني؟ اي. هو ليش تقول له اصلا؟ احنا سأل وقلنا له. اجاوب اجاوب. ما جاوب، اصبر اكرم عندك. لا ما ادري، خليه يجاوب. انت ايش سؤال قريب عليك؟ ما عندي، هو جاوب. الشخص اللي عندي لا تفتح اكرم. ايه. الشخص اللي عندي ايه. سعدون الساعدي. صح. صح. افتحها بينك، افتحها. اكرم، اجابه لك. تدرون منين عرفتي؟ اصبر. ما ادري يعني، بس ببالي بس علي. منو علي؟ منو علي؟ علي حتى اسم قناة علي اليوتيوب اسمه علي. الشخصية اللي عندك خليني اوضح لك اكثر اكرم. هاي بعد فاز حسون. جوابه. فاز حسون. لا فزت فزت، اثنين صار النتيجة. لا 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 اصبر اسمع. لا لا ارد اجي وياك كلش الاخير. اكرم، الشخصية اللي عندك اشتهرت ويا الزغار، دائما يزين لحيته كلش، ارد اوصل لك شعر عالي. خرب يزيد بس هذا راح مبالي. والله قلت لك، هو والله قريب علي. والله العظيم قلت لك لو عرفته راح بس يا تدق. اخي هذا من بغداد. كرار لا مو بغداد. بغداد لا والله. وحتى لو كان من بغداد هسه مو مشكلة، هي ما كان اصلا راح يعني. انت اوقف اوقف، خلينا نكون عادلين وياك اكرم، خلينا نكون عادلين وياك. معلومة بغداد او من غير بغداد اثرت عليك؟ لا ما اثرت، تمام خوش. نوصل للجوله. بس يعني بس كرار راح ال 10 مليون عنده صدق. اي عنده بس كرار يعني فوق هسه عبرت 13. بس كرار. ايه. الجولة الرابعة يوتيوبريه، نعرضهن بالكام اول مرة ان شاء الله واضحة هسه هي كلمة. اوقف خلينا نختار. إيه. ابدو. نتيجة 2-2 حاليا. تعالوا. ابدأ اكرم. هل الشخصية اللي عندي تيك توكر؟ والله بس دقيقة، ما شفت على التيك توك بس قوي يوتيوبر. الشخصية اللي عندي عراقية؟ نعم. الشخصية اللي عندي من بغداد؟ لا. الشخصية اللي عندي من العراق؟ اوقف، من سأل هذا السؤال؟ ما هو سأل مرتين، انت سألت عراقية؟ عراقية عراقية. هل الشخصية اللي عندي من الديوانية؟ لا. هل الشخصية اللي عندي خارج العراق؟ ايه. الشخصية اللي عندي يوتيوبر؟ ما حسيت يعني. اي اكو. هل الشخصية اللي عندي قناتها فوق ال 10 مليون؟ ايه. هذا يلا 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 يلا. الشخص اللي عندي ينشر فيديوهات على التيك توك؟ ايه. بكثرة. ايه. هل الشخصية اللي عندي فوق ال 40 مليون؟ ايه ايه. ها؟ مال لا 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 والله بس دقيقة. لا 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 لا. هذا. هذا مال 10. لا لا لا. الشخصية اللي عندي صور داخل السجون. لا. هيك مشكلة حسون، انت لو تشيل. هل الشخصية اللي عندي يصور فلوقات حياته وهيجي؟ الشخصية اللي عندي قناة على اليوتيوب تتجاوز 10 مليون. شلون؟ تتجاوز 10 مليون. وين؟ على اليوتيوب. هل الشخصية اللي عندي ضعيف؟ تقريبا، يعني جسمه عادي حلو. الشخصية اللي عندي كوميدي. إيه، مو كوميدي، بس يعني عنده هيك فكاهيات يعني. حلو. مو كوميدي كوميدي. هل الشخصية اللي عندي يطلع دول؟ ايه. يمكن اكرم وصل. لا، وصل لي. الشخصية اللي عندي عمره 30، فوق 30 سنة. فوق ال 30 سنة؟ إيه. يعني تقريبا إيه. لو اقل لو يعني بال 30 هيك. هل الشخصية اللي عندي ملتحي؟ والله ايه يعني. الشخصية اللي عندي TikToker. ايه، يعني يعتبر شو اسمه، يعني اكثر من يوتيوب. هل الشخصية اللي عندي تقريبا قناة من مشهورة على مستوى العرب؟ ايه نعم. الشخصية اللي عندي بثه على التيك توك يوصل فوق 10,000. لا. هل الشخصية اللي عندي، حجاوب بقى واحدة. إيه. يجاوب. هل الشخصية اللي عندي جو حطاب؟ صح. اوه، خلي حسون. حسون. جاوب. الك جواب. الك جواب. لا، بسرعة، تلميحة وجواب. تلميحة إيه. لا، مو من عندي. انت تقول هيك شيء وتجاوب، انا نفس السؤال. لا، تلميحة غير. لا، مو تلميح. ما لك حق، ما عبرنا. لا، انت الجواب تقول الأول. هل هاي الشخصية وتجاوب، ونقول لك اي لو لا. اعطي يعني لك حق سؤال وجواب. سؤال وجواب. هل هذا الشخص اجاوب قبل. يلا. عشان يفيدك. يلا خلاص. يفيدك سؤاله. يلا. خليها في النقطة، ما وصل لبعيد عليه. هل هذا الشخص طريبيل؟ لا، 3-2. وانا الأكرم. حسين جيت اقول لابس اصفر. ليش هاي الصورة تعرفها؟ اي. الفقرة الثالثة. إيه. النتيجة 3-2، مو؟ صح. الراوي هو واو. مرة الكاميرا. خوش حكي؟ يلا. فقرة الجماد. جماد إلك. جماد؟ حسون. آخر فقرة عندنا، أما يتعادل حسون 3 كل ويكون عندنا شيء فاصل، أو أكرم يفوز بالتحدي. يلا. يلا. هل هذا الشيء موجود بالمنزل؟ نعم. هل هذا الشيء بالسقف؟ والله نعيد ونكرر، اللقطة أو السؤال اللي ينسأل قبل مباشرة skip يتحول للثاني لأن ما باعتبار سأل. ما نفسي. للتذكير. نعم. هل هذا الشيء موجود في المطبخ؟ لا. هل هذا الشيء تستخدمه النساء اكثر؟ هل هذا الشيء من مواد مكياج؟ لا. هل هذا الشيء صيفي؟ لا. هل هذا الشيء يستخدم للشباب فقط؟ لا. حلو. هل هذا الشيء يستخدم في المحلات؟ في المكاتب، في المحلات؟ يعني ربما. هل هذا الشيء يستخدم في غرفة النوم؟ لا. هل هذا الشيء في الغرف اكثر؟ هذا سؤالي. قال في المنزل انت قلت. لا، في غرفة النوم. الحسن يتحول، قال لك في غرفة نوم. هل هذا الشيء يستخدم في الاستقبال؟ يعني ربما. هل هذا الشيء يستخدم، قلنا بالمنزل عامة؟ لو ما قلنا. قال بالمنزل، بعد ممنوع، حاول تطبق بغير طريقة. هل هذا الشيء يستخدم يستخدم. الهول يعني بالاستقبال، انت قلت ترى ما غليت شو اقول. هل هذا بالمطبخ قلت؟ بالمطبخ؟ قلت. جا وين اروح؟ هل هذا الشيء يستخدم في الطبخ؟ يعني يستخدم للطبخ، يعني مو اكل. لا لا لما لا، يعني لا، لا. طلعوا من طور هاي هل الاشياء. هذا الشيء، هل هذا الشيء يستخدم للأكل؟ لا. هل هذا الشيء الله يرحمه. هل هذا الشيء يستخدم دائما في الصيف والشتاء؟ ايه يستخدم، يعني موجود. إيه. مثل وقتين؟ هل هذا الشيء تستخدمه النساء والرجال؟ نعم. هل هذا الشيء من حديد؟ نعم. هل هذا الشيء من لايلون؟ بالصورة انت تشتغل على الصورة. إيه. إيه، الاغلب يعني بالصورة اي، والاغلب هم اي. حلو. هل هذا الشيء شيء حاد؟ آلة حادة؟ لا لا، مو حد يعني مال هذا مو ببالك. 4-2 برشلونة. هل هذا الشيء يستخدم حياتنا اليومية؟ لا. هل هذا الشيء بي مثل ما نقول شلون المروحة تفتر داخلها؟ لا. هل هذا الشيء يستخدم شيء نلبسه يعني؟ لا. لبسه؟ هل هذا الشيء يستخدم لعصر الفواكه؟ هل هذا الشيء ينكض بالإيد؟ لا. هل هذا الشيء يستخدم بكل مكان؟ ايه يستخدم في. زين، هل هذا الشيء ناخذ راحتنا عليه، يعني نرتاح عليه، نستقر يعني، نقعد، ها؟ نقعد عليه؟ الله يبارك. هل هذا لا، الشيء- وقف، اعطيكم عيد السؤال كله. هل هذا الشيء نجلس عليه؟ غير الجهال كله برا امي، غير الجوال. عرفت بالضحك. اقرا هاي اللقطة اول ايش كثر من الطوطات مالته. يعني الظاهر هذا بي انه يلا. إيه، يلا حاولوا تجاوبون، حد جواب واحد يعطيكم تلميحات شيء. هل هذا الشيء يستخدم للقتال؟ لا. هل هذا الشيء بمحل cosmetic؟ محل cosmetic؟ لا ما اعتقد. مو بالك. إيه، هل هذا الشيء يستخدم في الحمام؟ لا. هل هذا الشيء ينباع في الاجهزة الكهربائية، يحتوي على اجهزة كهربائية في الهاي؟ إيه، نعم نعم نعم. هل هذا الشيء حجمه طوله يعني تقريبا مترتين؟ لا. حسون ترى قلت له انا بالصيف وش قال لي بالحالتين اشتغل. موجود. إيه. إيه. هل هذا الشيء يستخدم لغسل الملابس؟ انت وين لقيت هالكلاوات هاي؟ اي لا لا لا. لا. يلا وصلنا شوي عاد اجابه حتى. هل هذا الشيء يستخدم للحلاقة؟ لا. هل هذا الشيء صغير الحجم؟ لا. هل هذا الشيء يستخدم للمواد التجميل؟ هل هذا الشيء يستخدم بالجدار وبالارض؟ يستخدم على الأرض. ممكن. ممكن يعني ربما. يعني بس بالارض ماكو على يمكن جدار. هل هذا الشيء يتعلق في السقف؟ لا. هل هذا الشيء يعني بيه نوع من الماء، يعني يدخل له ماء؟ لا. هل هذا الشيء حجمه كبير؟ اي. يعني من تخليه يمنع الرؤية بين الشخصين؟ لا. هل هذا الشيء موجود على السطح؟ هل هذا الشيء جاوبه. موجود على السطح؟ لا. هل هاي الشيء بيد يده يعني؟ هل هذا الشيء؟ بالله اي لا، ايش لا. بيكم؟ لا، يدتي. إي لا تعتمدون علي. لا. مو الواد ما يدرون بي انا جاي اقول اي لا. يلا، هل هذا الشيء يستخدم لسحب الماء؟ لا. هل هذا الشيء ضروري في حياتنا؟ ربما مرات لا يعني. زين، هل هذا الشيء طوله تقريبا من 5 أمتار فما فوق؟ لا. يعني اكرم، هذا الشيء دائما يستخدم يعني للوصول لاشياء ثانية. حلو. حسون، بالنسبة لتلميحتك، هذا الشيء حاليا يعني وي سنوات جاي ينقرض شوي شوي، يعني جاي يصير بقلة متواجدة، يعني جاوب. يجوز ما موجود ببيتي او ببيتك او بكذا. تجاوب؟ اجاوب. جاوبه باجابة. يلا. جاوب. هل هذا الشيء درج؟ صح، اوقف. هل هذا الشيء حتى لو فاز انا فايز. خطأ، لا حتى تفاوز، لو لا جاوب. تفاوز، لا تفاوز. جاوب، حتى لو فاز. هو كذا يفاز. اسمع اسمع. جاوب يلا. هسه هو اوقف اوقف، لا تفاوز، لا تفاوز، لا تفاوز، خلينا نجمع معلوماتك. ايه. اول شيء هذا مصنوع منين؟ من حديد، انت ما قدرت توصل اي حديد، خوش حكي. مصنوع من الحديد. إيه. وقلت له لون بس ربما لا. ربما اكو نوعيات، اكو نوعيات، اي اكو نوعيات، بس بالصورة قلنا لا. زين، خوش حكي. هذا الشخص موجود بالمنازل، جاي ينقرض شوية شويه. صيفي. اكرم وصل لك بمعلومات يعني غلط، يسالك يندار له ماي وحده، الثانية بي مروحة بالنص، قام يسال عباله شيء مشابه له. واحد بالنص. اي بي شيء يفتر يعني. خلاط ببالي. زين، يستخدم كل السنه؟ لا. بس هذا شنو؟ جاوب، اي شو ببالك؟ شنو خلاط. كل شيء يريد ينقرض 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 الخلاط إيه. وصيفي. يعني كان بعد شنو؟ شنو السالفة؟ مبردة. رحم الله والديك. واو. فاز إكرام. يقدر لي. فاز اكرم. تحياتي. امشي قوم هنا، امشي قوم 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 قوم، مبرده ما تعرف سوي وين. الاكل. قوم سوي لنا شيء ناكله. سولف وياهم شوية. حياكم الله، رمضان كريم. طبعا احنا شكو تحدي جاي نسوي يفوز بيه اكرم، ما ادري لو حسون غبي ما يقدر جاي. لي، لقيت لي واحد غبي قدرت لي. لو حسون غبي جاي، لو اكرم ذكي أسطورة. جاي، يعني أسطورة. ماكو الشغلة لا هاي ولا هاي. انتظرونا بتحديات جديدة بالايام القادمه، ورمضان كريم، في امان الله. وطبعا حسون اشتراك و like. الكاميرا، في امان الله شباب.